السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناه ماجده كوكي للطبخ والحلويات. نتمنى نلقاكم هذا الفيديو نتوما في اطم الصحه والعافيه. اليوم غادي نشارك معكم معسله اخرى هي البشنيخه، وكنظن ان جميع السيدات كيعرفوا يصايبوها. هي دائما كنقول لكم تبادل افكار، تبادل يعني الطريقه ديال العجين، الطريقه ديال المكونات اللي او المقادير اللي غادي ديري فيها. انا بالنسبه لي البشنيخه او جميع المعسلات اللي كنديرهم هكا ديال رمضان ما نبغيش غير الدقيق، لان كاين اللي كيدير بشنيخه غير بالدقيق وكيدير لها واحد ساشيه ديال الفاني ويعجنها بالحليب والزبده. انا لا كنبغيها هكا منسمه، كنزيد فيها واحد المكونات اللي تقريبا بحال اللي كنزيدوهم في الشباكيه باش كتعطي واحد اللذه رائعه في هذه البشنيخه. بالنسبه للبنات المقادير، انا هنايا اللي مضاعفه المقادير. عندي هنايا كيلو و160 غرام ديال الدقيق يكون نوعيه ممتازه. عندي 100 غرام ديال الجنجلان اللي حمرته وطحنته مزيان حتى رجعتوها نتوما يعني منيل مزيان نطحن مزيان باش ما كيقطعليش الورقه. عندي هنايا واحد راس معلقه صغيره ديال الخميره حبيبات. عندي هنا معلقه كبيره ديال القرفه وليت غربلتها في واحد الصفايه رقيقه باش كتولي لي بحال الفرينه. عندي هنا البنات في وسطها ساشيه ديال الفاني بنكهه زهره البرتقال اللي طقطقت فيها عاوتاني 4 ديال الحبيبات نتاع المسكه الحره، وكذلك حتى هما غربلتهم حتى رجعتهم بحال الفرينه. عندي هنايا معلقه كبيره مخلطه مزيج ما بين حبه حلاوه والنافع، حتى هما غربلتهم باش كيعطيوني واحد هانتوما يعني كيوليو بحال الفرينه باش ما كيقطعوش الورقه. قبيصه د الملحه. عندي هنايا 120 مليلتر ديال ماء الزهر. عندي 250 غرام ديال الزبده تكون نوعيه ممتازه ورجعتها بيغ نوازيت كتعطي واحد اللذه رائعه في هذه المعسله. عندي نص سيترو او 500 مليلتر ديال الحليب اللي درت فيه زعفران شعره. البنات زعفران الشعره كيجي واحد النسمه في هذه المعسلات خطيره، كنتمنى يعني تجربوها بهذه الطريقه غادي تعجبكم بزاف. درتها في نص لتر ديال الحليب او 500 مليلتر ديال الحليب اللي سخنته مزيان هانتوما باش ديك زعفران الشعره كيطلق النكهه ديالو. وعندي كذلك واحد المعلقه كبيره ديال الخل الابيض كيعطي واحد الهشاشه لهاد المعسلات. صافي البنات هادو هما المكونات. دابا غادي ندوزو للطريقه ديال العجن. بالنسبه للطريقه ديال العجن، اول حاجه البنات كاع هاد المكونات اللي عندي نواشف يعني غادي ندخلهم مزيان في هاد الدقيق هما الاولى يعني حتى كينسجم مزيان هاد الدقيق مع هاد المكونات. عاد نبدا نضيف السوائل. من بعد ما دخلت المكونات مع الدقيق ضروري البنات تخدموا بجوج يدين باش كتبسبسوها بحال الطعام باش داك الجنجان كيتحل في وسط الدقيق. بالنسبه للخميره الكيماويه نسيت ما قلتها لكمش، كنت حاطتها فوق الطبله الحقيقه مزيان يعني درت جبت الدقيق باش نبدا نورق وهي تبان لي الخميره الكيماويه. نسيت ما قلتها لكمش، كاين ساشيه نتاع الخميره الكيماويه من فئه 7 غرامات او 8 ديال الغرامات اللي عندكم، حتى هي ندخلها في وسط الدقيق باش نبدا نعجن. صافي البنات دابا غادي ندير واحد الحفيره هنايا، ندير الزبده، ما غاديش ندير داك التخت لتحتاني، من الاحسن ندير صفايه. هذه الصفايه البنات اللي صفيت بها كاع يعني القرفه حبه حلاوه النافع ما كتخرج، ما عندهاش العوينات كبار، كتخرج داك الشيء بحال الطحين. صافي حتى هي غادي فيها نصفي الزبده باش ما تخرجليش دوك الحبيبات لتحتها حيت هما اللي كيقطعوا الورقه. صافي هانتوما كلشي كيبقى في الصفايه. غادي ندير ماء زهر 120 مليلتر ديال ماء زهر. غادي ندير معلقه كبيره ديال الخل، صافي ونبدا نعجن بالحليب. غير شنو البنات ما غاديش نكب الحليب في خطره واحده ديك 500 مليلتر او نص لتر، غادي نبقى غير بلاتي وانا كنجمع هاد المكونات حتى كنوصل للقوام اللي بغيتو ديال الدقيق. راكم عارفين يعني الدقيق انواع، كاين اللي كيشرب بسهوله السوائل، كاين اللي ما كيشربهمش. صافي غادي نعجن العجينه ديالي ونتلاقاو بعد قليل. البنات من بعد ما عجنت العجينه ديالي هذا هو القوام اللي حصلت عليه هانتوما، ما كتجيش قاصحه بزاف عاوتاني ما كتجيش رطبه. بالنسبه للحليب يعني دخل لي كله في هاد العجينه هذه، هي واحد الاضافه اللي زدت 4 كاس اخر ديال الماء زهر، يعني ديروا كاس كله ديال الماء زهر البنات باش كتعطيوكم هذا القوام. انا بالنسبه ليا البنات رجعتها في
في العجانه وعجنتها بالعجانه باش في ساعه كنسالي الخدمه. بالنسبه لكم نتوما الا دلكتوها غير بيديكم عطيوها شويه ديال الدليك باش كتعطيكم واحد القوام زوين. صافي البنات دابا هذه غادي نقطعها واحد الكريات هكا صغيورين حتى كنساليهم كلشي ونغطيهم بواحد البلاستيك غذائي باش العجينه ما كتنشفليش. ونتلاقاو باش نكملوا الطريقه. البنات دابا انا بديت المرحله الاولى ديال هاد العجينه اللي كي غادي ندير نصايبها. في الاول كندير شويه ديال الدقيق ماشي بزاف باش العجينه عاوتاني ما كتقصحش. هانتوما العجينه يعني لينه كتعطي الطعم في الخدمه. هانتوما طريقه سهله بحال اللي كنديروا الشباكيه كنعطوها بحال شكل مستطيل. هاد العجينه البنات يعني تماما دابا عرفتوا كنتو معايا في الكوزينه واحد الريحه راه عطيتها بحال اللي كتخدمي الشباكيه. يعني بشنيخه الا ما خدمتيهاش بهاد الطريقه ما كتعجبنيش هكا غير بالفرينه والزبده كاين اللي كيزيد فيها الفاني الزهر صافي ويعجنها بالحليب. لا نسميها ورد عليا الخضر كتجي خطيره. هانتوما كنطوي بهاد الطريقه بحال اللي كندير الشباكيه وكنولي نرجع هكا. شفتوا كي كتعطي الطعم العجينه ما كتقطع ما والو. يعني موجده واحد الصينيه هانتوما موجده واحد الصينيه اللي دايرت لها بلاستيك باش العجينه ما كتنشفش وكنغطيها. نعاود معكم هذه اللي بقات لي هاد العجينه. الا كانوا عندكم افراد العائله غير قلال بالاحسن ديروا غير 580 غرام ديال الدقيق راه كتعطي حتى هي كميه كثيره تبارك الله. هذه دابا تشوفوا معايا شحال غادي تعطيني. هي شنو ملي كتكونوا هاد المرحله هذه ما تكثروش الدقيق باش العجينه ما كتنشفش. صافي هكا صافي. ونبدا يعني نبدا دابا المرحله عاوتاني الثانيه من العجينه اللي بديتها في الاول. البنات دابا انا بديت كنخدم. اول حاجه درتها قسمت العجينه. بديت بالعجينه اول وحده اللي طويتها بحال شكل تاع البريه قسمتها على جوج وبديت كنورقها. يعني نسرحها غير واحد شويه بالمدلك هكا على الطول باش تجيني سهله باش ندخلها الوراقه. انا غادي نديرها في الوراقه ديال كعب الغزال. ضروري خاص تكون عندكم هاد لاباراي حيت باش تشكليها على شكل يعني خويطات نتاع سباغيتي اما ديري لاباراي حيت كاين شي وحدين داروا في القنوات ديالهم ديك لاباراي ديال اللي كنقطعوا فيها الثومه. انا ما جربتهاش. المهم انا عندي لاباراي الارقام الخدمه اللي غادي نخدم بها يعني ما غاديش غادي نورقها بهذه الطريقه. هانتوما هذه ديجا سبق لي ورقت هذه. هانتوما تقريبا بحال الشباكيه غادي نورقها انا بحال لاباراي ديالي غادي نورقها يعني نسرحها في النمره 5 كل وحده ويعني والارقام اللي عندها في لاباراي ديال هذه اللي كنسرحوا بها الورقه ديال كعب غزال. لان ما نقدرش نقول لكم شنو هو الرقم اللي تخدموا به حيت كل نوع ديال هاد لي زاباراي والطريقه ديالهم في الارقام. كاين اللي كتبدا الغليظه هي من 9 وتجي هاوده وكاين اللي كتبدا الغليظه من 1 وتجي طالعه. على داكشي ما نقدرش نقول لكم. صافي دابا ني ورقتها بهذه الطريقه بحال تقريبا كعب التسريحه ديال الشباكيه هي هذه. دابا غادي نرجعها نديرها في ديال السباغيتي. ضروري البنات في هذه المرحله غادي نرشوا واحد شويه ديال الدقيق. هانتوما باش ملي كديريها في النمره ديال اللي كتخرج السباغيتي كتجي دوك الحبات الشعيرات كيجيو كلهم معزولين وما تكثروش عاوتاني بزاف باش العجينه ما كتنشفكمش. هانتوما صافي دابا غادي نسرحها. سمحوا لي ما راهاش تبان لكم لاباراي حيت راني يعني شدتها مع البوطاجين بعيده شي شويه ولكن غادي نوريكم كي كتخرج. هاد الطريقه ساهله وتقدري تخدميها غير بوحدك يعني ما تستناش عاد شي واحد اخر اللي يعاونك فيها. هانتوما غادي نوريها لكم. صافي ها هي كي كتخرج كلها معزوله. هانتوما ما ديروش على يدي البنات راه كلشي ليه غير عجينه. راكم عارفين ملي كنكون نخدم ضروري هاد المراحل هادو. صافي دابا غادي نسرحها فوق البوطاجين ونوريكم الطريقه اللي غادي نخدم بها. البنات دابا من قطعت العجينه ديالي يعني خرجتها بحال سباغيتي. هانتوما يعني كل وحده معزوله على الاخرى. هانتوما صافي كنشدهم كنقادهم. راكم كتشوفوا شويه راني رشه شويه ديال الدقيق باش يعني ما يلصقوليش نهائيا
وحده مع وحده من كنكون نلوي. صافي غادي ناخذ القياس اللي بغيت، بحال دابا انا خديت هذا القياس هذا بحال هكا، كنبقى نضغط شي شويه بصباعي، بقات شي حاجه كنحيدها صافي بهذه الطريقه وكنقطع. طريقه سهله صافي. الطريقه اللي غادي ندير نبرم بها هاد البشنيخه باش يعني كتعطيكم واحد النتيجه زوينه. هانتوما يعني كلهم الاشرطه كيكونوا محلولين. هانتوما صافي دابا غادي نشد كحز هكا شويه باش يبان لكم بحال هذا. الا يعني طار هذا الخويط هذا كنرجعوه نلصقو، يعني نزير نضغط اول حاجه نضغطوها واحد شويه. هاد الجهه اللي اليسريه ما كنبرمش منها، غادي نشد هاد الجهه اليمنيه ندير الدوره الاولى ونولي ندير الدوره الزوجه صافي ونضغط. بغيتيهم كبار بغيتيهم صغار انتي والحجم اللي بغيتي. انا درتهم في هذا الحجم، تقدري تصغري. صافي كنضغط مزيان هنايا باش كنسوديها وكنقطع. هانتوما البنات يعني وضربي واحد شويه هكا يعني باش دوك الخيوط كلهم كيتحلوا. هذه هي النتيجه، هذه هي الطريقه ديال هاد البشنيخه. الا بغيتي تعطيك نتيجه زوينه وكلها كتحل في القلي. غادي نعاود معكم وحده اخرى. كنشدها كنجبد غير شي شويه الا كانت قصيره. هادي ما كنتحركش نهائي، ما كتحركش يديا اليسريه. اليمنيه كندير الدوره الاولى الدوره الزوجه والرولي بهذه الطريقه. ما تبرموهاش بزاف، لان الا برمتوها بزاف العجينه غادي تلاصق وما غاديش تحل نهائيا في القلي. هاد اللي شيت اللي كنقلعهم كنخبيهم ضروري تحت واحد البلاستيك غذائي باش ما كيبسوش، باش من نجي عاوتاني نخدمهم يجوني ساهلين. هانتوما شتو شويه بحال اللي حسيتو غادي تلاصق ولا رشي واحد شويه ديال الدقيق هانتي ونفضي. هانتي كلها محلوله. غنزيد معكم وحده. كنظن ان الشرح واضح الطريقه ديالها. هانتوما واخا كيتجبد هاد الخيوط كيتقطعوا كنولي نجبد شي شويه ونلصقهم. هادي ما نحركهاش اليسريه، اليمنيه كندير. غادي نوريكم واحد الطريقه اخرى باش تبان لكم. غادي ندور الدوره الاولى والدوره الثانيه ونجيب هذه هنايا معاهم صافي وكنضغط. هانتوما غير هنايا سوديو مزيان البنات، يعني العجينه مع بعضياتها باش ما كتحلش عاوتاني في القلي صافي. وهاد البشنيخه واجده. هانتوما كلها محلوله بحال اللي كديري غير هكا شي شويه باش كتزيدي تحليهم. هذه بحال هذه الا تقطعت ما عليهاش، كنحاول نشوف نفرها ونجبدها صافي. هانتوما صافي البنات نكمل بهذه الطريقه ونتلاقاو في مرحله القلي. البنات دابا انا بديت كنقلي. طريقه سهله نتاع القلي بحال الشباكيه، هي كيكون الزيت سخون في الاول، من بعد نبداو نحطوا البشنيخه ديالنا عاد كنقصوا لها على الموين باش ما كتحرقش، باش كتحل الشعيرات ديالها كلها وكطيب من كل الجوانب. صافي الطريقه سهله. دائما كنوجد العسل قدامي، كلشي قدامي، الصفايه فين كنصفي العسل باش كنبقى حا ديال المقله باش حتى حاجه ما كتحرق. صافي بهذه الطريقه حتى كنديرهم كلهم. في الاول غادي دير واحد الكشكوشه، من بعد غادي تنقص، غادي تحيد. غير هي الزيت في الاول تكون سخونه، من بعد نقصوا ديروها على الموين وتبقاو تحركوا. من تشد راسها البشنيخه تبقاو تحركوا فيهم. بالنسبه للبنات هادو اللي كيطيحوا ما عليهمش كاع، ما تخافوش منهم، راه ملي كيطيبوا كنقلعهم، يعني ما كيبقاش يعني الديكور ديال البشنيخه ضايع ولا. صافي دابا غادي نقص البوطه على الموين ونخليها هكا حتى نحرك المقله. دايره واحد العويد بحال هذا هو اللي كنقلب به باش كتجيني سهله نقلبها باش ما كتهرش، وراه ما كتهرش. هانتوما كلها كتحل، غير هي شويه زيت تكون بالزائد. صافي بهذه الطريقه حتى كيذهب اللون ديالها وكنطفيها في العسل. عاوتاني كنخليها واحد ربع ساعه ولا
20 دقيقه في العسل، ونولي نحيدها ونديرها في الكسكاس شي صفايه باش كتصفى من العسل الزائد. خطره خطره قلبوا. هانتوما راه كلها كتحل. صافي البنات غادي نخليها طيب على خاطرها. راني درتها لكم على المويان باش كاع دوك الشعيرات اللي فيها لداخل كيطيبوا يدخلهم الطياب، ماشي تبقى محمره من برا ولداخل كتبقى عجينه. صافي البنات غادي نكمل بهذه الطريقه حتى نكملهم كلشي ونتلاقاو في صحن التقديم. البنات هذه هي النتيجه اللي حصلت عليها من بعد ما كملت القليد ديال البشنيخه او المعسله ديالنا. كما شاركت معكم في الفيديو كنطيبها على المويان باش كتاخذ لون ذهبي وكتحمر مزيان وكطيب من الداخل. من بعد كنقطرها من داك الزيت ونديرها في العسل، كنخليها واحد 15 دقيقه وعاد كنستقطرها ونحيد منها عاوتاني الفائض نتاع العسل، عاد كنخليها هكا باش كنزينها. انا بالنسبه للتزيين زينت غير واحد الكميه اللي شاركتها معكم حيت عطاتني واحد الكميه تبارك الله كثيره. اللي بقات لي كنديرها في واحد الطاسه اللي كتدخل الكونجيلاتور باش كتبقى شاده لي العسل وكتبقى في الطراوه ديالها. ما كنزينهاش، كنديرها بين كل صف وصف كندير بلاستيك غذائي حتى كنسالي كلشي وكنغطيها مزيان بابي سلوفان باش ما كيدخلهاش الهواء نتاع الثلاجه وما كديرش داك الكونجيلاتور لا كلاص. هانتوما من بعد مين كنبغي نجبدها كنجبد الكميه اللي بغيتها كنخليها تديكونجيلا، كنولي ندير لها واحد الخويطات نتاع العسل ونزينها بالطريقه اللي بغيت. انا اليوم شاركت معكم هذا الزين شويه ديال اللوز كونكاسي، درت لها شويه ديال الورق الذهب كيعطي واحد الشكل زوين للمعسلات ديالنا. نتمنى تعجبكم هذا الزين اللي درتو معكم وشاركته. هانتوما كتجي رائعه البنات، غير جربوها بهذه الطريقه والمقادير والطريقه ديال انك تلوي جوج لويات ما تزيديش باش دوك الخويطات كيبقاو معزولين كيبقاو حبه حبه وكيتحلوا في الزيت. هانتوما البنات غادي نشارك معكم هذه. هانتوما كتجي غزاله وكتجي هشيشه. هانتوما كلها شاربه العسل، هانتوما حتى من الداخل شاربه العسل وكلها معزوله. هانتوما غير هي شنو في السده البنات سدوا مزيان باش ما تحلكمش. شوفوا هانتوما كلها شاربه عسل وهشيشه. هانتوما يعني تبعوا غير المقادير، الطريقه ديال الخدمه ديالها غتعطيكم احسن نتيجه. نتمنى يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم، وإلا عجبكم ما تنسونيش بالبارطاج مع الاهل والاصدقاء وما تنسونيش بلايك. دمتم في رعايه الله وحفظه والى اللقاء.